Donc باش نجي لهنا، باش نعمل select coordinate في ال Z، باش نحط هذه 0.5، donc باش تهبط لوطا بالكل. Donc نجي لهنا ندورها هذه، par exemple نعمل shift I، voilà، صغروها، نمشي coordonnées هذه، donc باش نرجعو 0.05، donc باش نرجعوه 0.005، voilà. هنا كيما قلنا ديما مشكلة l'unité قاعدة تبع فينا، أنا قاعد نخدم بالمتر وهو قاعد يخدم بالمليمتر. باهي، لهنا قال في صورة ما أنا مثلا نحب نبدل plan، donc y z، ونحب نحركه، donc نمشي لهنا نحط X كيف ما هكا، نمشي لليد هذه، donc يظهروا لي les flèches لنا، ونشد plan هذا نحركه، voilà. Donc نجم نشوف في les zones اللي نحب عليهم انا، voilà مثلا. باهي، لهنا donc باش نرجعو 0.305، وباش نمشيو donc نعملو في ال vector tab، في ال location باش نحطو uniform، باش نحطو ال space في ال U وفي ال V، donc في ال double sens في ال Y وال X 0.5 vector. Donc باش نحطو ال location هذا uniform، لهنا 0.5 l'espacement ولهنا 0.5 l'espacement، bien sûr. Donc لازمنا نبدلو هذه، نرجعو Z، voilà. Donc نحطو Z، donc voilà، كيما نشوفو ال flèche، donc باش يدخل ال flux من هنا تك وباش يمشي يخرج من هنا. Donc لهنا نجمو نعملو نبدلو length par exemple نتاع ال flèche، ولا نبدلو thickness، par exemple نحطوه 2، voilà. Donc باش يبدا ظاهر اكثر كيما نشوفو لهنا مثلا. باش نمشيو توا ال animation، donc باش نكليك animation، نكليكي لهنا ولا من هنا bien sûr، نعمل animation، voilà. نشوفو donc ال fluide كيفاش donc يدخل ومنين باش يخرج بالضبط. Donc هذه نجمو نكليك عليها ونعمل déplacement هكا، voilà، ونعمل stop من هنا، donc standard، voilà. لهنا donc باش نمشيو نعملو نسجلو quelques photos par exemple. Donc باش نمشيو كاميرا، باش نختارو مثلا extension من هذوما، وباش نمشيو نسجلو donc quelques photos. Donc باش نمشي كاميرا، باش نختار مثلا براش افي، نختارو هذه JPG، ونعمل donc browser يعني ونعمل save now، voilà. Donc نمشي لل dossier، نحل هنا، voilà donc l'image نتاعنا. نجي لهنا مثلا نحب نعمل certaines vidéos par exemple. Donc باش نمشي لل FLD file object، باش نسيليكسيوني cycle، وباش نحط donc cycle 50، نحط 7. Donc نمشيو لهنا objet، باش نمشيو لهنا les cycles هذوما الموجودين، donc باش نحط 50 ونعمل 7. باهي، donc عبارة رجعت وانا من الاول بالكل.